كبرنا كبرنا، اوف. ولك هذا كلبشه هنا. إيه، جيت والله جابك. هسه شلون اشوف امريكا؟ ولك شبر، ايش عندك هنا؟ يلا زح منها يلا. ها وياي؟ اي ولك وياك، يلا ما اريد اشوفك هنا أنا. سمعت؟ يلا. ها عم واقف ببابك اني؟ ولك ما تنشب، انت ما تشوفني شرك عمي؟ غير هذا بابي، شاب باب من واقف. والله هسه شلون اشوف امريكا؟ عمي لا تغلط، تريد تروح طب طب نام، انت تعبان مبين عليك، روح طب نام. اذا ما خليها حسرة بقلبك وما خليك تشوف امريكا الا تتشوق وتجيب الحمر بيدك وتجي. يلا ولك، يلا تروح من راجع كلبك هسه، يلا. ولك صار الحكي صدق، خاف يبسطني مثل ذاك اليوم، خلنا اروح اجيب ابن الساقط واجي. ولك يا امريكا شحكي لك، شبر بالباب انا لقيته او طردته او ردته بسطنه. اوف يا امريكا. ولك انت حيرتني، اطرده انا انت ما ترضى، يجي هو انت تطرده، شو تريد انت؟ بس فهمني شو تريد؟ ولك انت مطيع، انا عارف شلون افكر، انت ما تعرفين. انا من اطرده اريده يشوق حتى يزرقنا بالحمر، اريد الحمر يا امريكا. اخ. والله حيرتني انت، يلا شو تسوي، خليها وراك والله كريم. ولك ولك انت وين وانا ادور عليك؟ ايش عندك بوي؟ خو ماكو شيء، خو ما تريد فلوس. ما عندك غير الفلوس. ولك هذا باقر كلبشه غلط علي. بويا باقر كلبشه، انت عايل بي لو هو عايل بيك؟ بويا تدري بي انا عيل بالوادي، بويا تدري بي انا ما اعلم واحد، جاي امشي في الشارع هذا يقول لي تروح منا لا كلبشك كلبشه دققتك. بويا باقر كلبشه عيل بيك الا افصمه فصم. امشي وياي وشوف ايش راح اسوي بيك قدامك. يلا بويا. عفي يا ابني انا احبك وانت ساقط. يلا بويا امشي. كلبشه، اطلع لك كلبشه، ولك تعيل بابوي شبر. عفي يا ابني عافية، اريدك تطبطب طبطب ولا طلع. اطلع لك، اطلع. اطلع لك جبان، اطلع جبان يا ابويا. عم خير شكو ايش تردون انتم ما ترحون؟ الا معك لا واخذيش. اي بويا روح. ما سمان الشيخ شبر. اطلع كلبشه. اطلع لك. عم ما تعرفون المشاكل وترحون. ولك انا اريد لحية وكتله على مود تظل لي يا ابويا. اطلع ولك. بسيطة هاي انتم ردتوها، كلبشه تعال. يا هو هذا شكو هنا؟ يا اللي صيح هنا شكو؟ احكي. شنو لك؟ ابوي تايه لك وصيح عليه بالشارع. افصمك. وخر ولك انا جايب ابني وياي افرمك فرم اليوم، خوش ولا؟ ولك انت تفرمني اليوم الا دتشكم الدتشك. يا ابويا شو كذا؟ تعال بويا لا تخاف، تعال. يخوفني بسكينة، انا اخاف من سكينة، سكينتك ابلعها. يلا بويا بسطه بسطه، اريد اشوفه شلون يضربك. يلا ولك شو تعال ابسطني يلا. ولك ما دام ابن منصور وياي ما اخاف، الا موارمك تورم. وين بسطه بعد؟ يا أبوي. ولك تبسطني تبسطني ولك. طيارة ترى تعبنا صار لنا يومين، منصور وين نلقى بيته هسه؟ والله ما ادري. تعال لك تعال، اسمع عليك، منصور هو ابو شبر وين نلقاه تعرفه؟ ايه منصور اعرفه هو وابوه، بس ليش تقول لك؟ لك وين تعرفه؟ احكي. عمي شنو هاي السكاكين؟ شنو السالفة؟ ترى هو جيراننا. ولك منصور يضرب قده وطياره ويشرد بالسجين، يا ما شقاوات ما وقفت بوجهي. دليني ببيته، وين بيته؟ عم واقف واقف، بيته هنا ورا الجسر يا معود. ولك انا كاتل 6 عادي يصيرون 7. يلا مشينا خلينا ندوره. اقول لك هلا منصور جاي يدور ويبحث على هذا اللي حطه له مشروب وخلاه يندب بالسجن. اقول لك شوف، اذا عرفت ترى احنا ما لنا شغل، الفكرة فكرتك. ولك شرجي انت تذبها براسي، هو منو اللي اخذهن وخلاهن ببيته جوا الشجرة غير طنش؟ انتم ابتزلتوني وقلتوا لي انا منصور بس يضربني راشد واحد اقول له. سمعوا لكم انت طنش وانت شرجي سمعوني كل زين، خاف عبالكم تذبوها براسي، بس اغرق اثنيناتكم اغرقكم وياي. انا فقير وابتزيتوني وقشمرتوني، انا شو العلاقة بعد؟ شوف الاحسن لا حد يسولف، ليش نطيح طلابك كلها هنا؟ شرطه. تعال لك عم عندي سؤال وياكم، ايش فيكم شردتوا؟ سيدي والله خوفتنا، خيرك شو تريد؟ اكو اثنين مجرمين شردوا وجايين ندور عليهم. واحد سمين كنا عجل والثاني ريال كنا عصفور. شفتوهم؟ اي انا شفتهم. اي رحم الله والديك، وين شفتهم؟ باقوا المسدس مالتنا وشردوا. شفت ناشرينهم بالفيس. ولك انت على تضحك؟ لا تغلط. شنو؟ راس انطق. ولك. شلون مستعرض من تشرد؟ ابويا شو غير فتح سكينة علينا؟ ولا فتح السكينة مو كله اليوم ابلعها. إيه، ما ادري، ما عبالي هيك. دنك. اخ يلا رحم الله والديك. لا زلمة لا تشرد. ابويا ذولا بساطتهم قدوا طيارة، لا تخاف مني. ليش طقني وتشرد؟ ها ابوي، هم نقول ابلع هاي السكينة. لا تخاف لا تخاف ابوي. شو تريد ولك؟ ولك طقني بالسجين، انا قده وطياره ماخذ على الشقاوات، طقني. اي اطقك ونص، شو تريد تسوي؟ عمو وخر لا يجيب الشيطان واموت. ابوي حاكي. ولك كأنك جرادي جاي العب وياك اني غير دكت لك. ابوي منصور ساعدني. ولك دبوي. قدام طيارة غلق على المنصور. ولك تغلق عن شلهوب. ولك صار لك ساعة تحربك علينا، قلت راح ادششنا، عافية مني يبلع السكينة منين؟ شفت شلون اخذتها؟ لا. ادتشك لك. زين اليوم. لا حق بيه، حق لزمه لزمه. ولك تاخذ السكينة من عندي بكيف وتطيها لابوك، انا اعلمك. يا ابوي زرب بالسالفة دور بس. ابويا لا تخاف لا تشرد. شردون اقف. واسف عليك طيارة. ولك الخشي هم ذولا الشردة وباقي مسدسنا. هم ذول لزمه اقف اقف لك. ولك عبالك تشرد من عندنا؟ اليوم اخيسكم بالسجن، شلعت قلوبتنا. ولك انا قده وطياره تخيسني بالسجين. اوه هذا هم كبير، هذا ما يتوب هذا. ولك هم قاعد بالباب باغر كلبشه وانا اعرف شلون اذلك. يا هلا حلال وعالي يا هلا. اوه ولك هاي شنو؟ يوم 25 حاطه حمراء عجوني يا ابوي، شلون اخذ هاي؟ يما اجيبك راح اروح على امريكا. ولك مبين عليك انت شرف مال فلوس. راح لامريكا راح يصيح يقول شفر عنده 25. ولك امريكا هلا 25 يا امريكا و25، والشفر اجى ينكثر هيجي بعدها جديدة. اي بعدها جديدة معجونيه. يا امريكا 25 يا امريكا. يلا ولك اطلعي له بسرعة، اطلعي له، جيب ال 25 وش لا يفتر بالباب، يفتر بالباب، روحي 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 25 يا امريكا. شبير شبوري تعال تعال بسرعة تعال. جايك جايك، ادري بيش تقطين بي. ها يا روحي. 25,000 هلا. خلنا نقرا لك شعر. اخذت فلوس وطردتني، اصبح رصيدي صفر والوقت بيه دار، وانا الحبيب الوفي يشبحني كم دولار. وتعطيني فلوس امريكا، امريكا فلوسنا احرق بيتكم اليوم. شنو ولك شبر ايش عندك هنا؟ انت مو تنصب سباليت؟ ولك انت لوتي تروح منا لارضك وين اخضرات؟ يلا. باقر كلبشه طارت 25 طاحت ببيتكم. ولا طارت وطاحت ببيتنا، ولك احنا الوارث ما عندنا. يلا امشي منا، يلا لا بصك يلا. انا على ابو الفقار. يا ابوي على حط الثاني. ادري ولك عندك قاعد يمه، قوم قومي. يا شبيه غير جاي يخطبني. جاي خطبك ام الوسخ قاعدين يمه، يلا قومي منا قاعد هنا. يا شبيه قاسي وياه، شفت عصيب شباب شلون جاي يعنفني؟ تقوم ولا منا؟ يلا بسرعة قومي. وهسه وصلنا لنهاية الحلقة اخوان، بس شغلة اخوية، اللي يشاهدون 800,000 والقناة جديدة، نريد اشتراكات، اشتركونا بالقناة حتى مستمرين وياكم بالمسلسلات، ولا تنسون ويا الاشتراك تخلون لايك وتفعلون جرس الاشعارات حتى اول ما ننشر يطلع لكم اول باول، وانتظرونا باكر بحلقة جديدة.